السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنتعلم مايكروسوفت اكسل. ده مايكروسوفت اكسل 2016. هنا اللاي اوت بيفتح باي ديفولت اللي هو الليفت تو رايت او من الشمال لليمين. طبعا ده ممكن يتغير في الاعدادات. احنا هنخليه مثلا من ال رايت تو ليفت زي ما احنا شايفين كده. طب هنبدأ هنا ندخل بس شوية ارقام عشان نبدأ نشتغل عليها. افترضنا ان هنا ده بيان، هنا مثلا بيان، وهنا عنوان، نقوله هنا عنوان واحد. وهنا لو قلنا كنترول دي يكتب على طول الحاجة اللي فوق، هنقول مثلا هنا بيان واحد. نيجي نعمل دريل كده، نيجي نعمل كمان دريل هنا، ونيجي نكتب هنا مثلا 10، 20 مثلا. ونيجي نكتب هنا برضو 20، 30 مثلا. ونيجي نكتب، نعمل دريل. دريل زي ما انتم شايفين كده بيبقى علامة البلس، نعمل عليها دريل كده لغاية الآخر بحيث تمشي. احنا كده عملنا ادي التيبل اللي عندنا اللي احنا نبدأ نوضح عليه اللي هو الاكسل. طيب هنا احنا عندنا، افترض ان انا عايز كل ده اخليه ليه بوردر او حدود، اظلله كله كده. وادي البوردر اللي موجود فيه التوب بوردر، يعني اللي فوق بس، الشمال بس، اليمين بس. طب اول بوردر زي كده هيبقى كل البوردر زي ما احنا شايفين كده. طب افترضنا ان الرو ده كله نخليه باللون ده، ونخليه مثلا الباك جراوند بتاعتها كده. ولو افترضنا البيان ده كله بلون تاني مختلف، والباك جراوند حاجة تانية. طب لو احنا افترضنا ادي الداتا اللي عندنا دي كلها، طبعا نقدر ان احنا نخليها ادي يمين، في النص شمال، وهكذا زي ما احنا شايفين. طيب لو احنا عايزين نخليها فيه دولار ساين، مفيش، ماشي اوكي، مفيش زي ما احنا شايفين كده علامة الدولار ساين. عايزين مثلا كلها برسنتج، هيزود 100 ويضرب في المية. طب احنا عايزين مثلا نخليها نزود علامة عشرية، طب علامتين، طب نقلل، طب مفيش خالص. طب افرض احنا عايزين نعمل زي conditional formatting او اللي هو فورمات بس بشرط. افترضنا كده احنا فتحنا دي كده ونقول له هايلايت كل التكست اللي هي اكبر من، لو انا قلت له هي كده مثلا اللي اكبر من 100 تبقى اللون بتاعها مثلا جرين. هو زي ما انتم شايفين اي حاجة اكبر من 100 عملت اللي هو جرين. طب لا بلاش، انا مش عايز اعمل كده. مثلا افترضنا ان انا عايز اعمل اللي اقل من كذا، اقل من 100، يبقى اللون بتاعها مثلا ريد تكست، يبقى اللون بتاعه ريد تكست زي ما احنا كده ايه شايفين. طيب لو افترضنا لا احنا عايزين نعمل مثلا يجي كل ده الهايلايت اللي هو اكبر من، اصغر من، اللي بتوين رقمين، الايكوال مثلا، تكست ذات كونتينز. لو انا عايز بس مثلا في كلمة ولا حاجة عايز اظللها، يعني مثلا لو قلت له تكست ذات كونتينز مثلا بقول له بيان، هنقول له بس الب واليه، ونخليه مثلا باليلو مثلا، نقول له اوكي. المفروض ان هو يظلل كل اللي موجود هنا اهو زي ما انتوا كده شايفين. ادي نقول مثلا highlight، احنا قايلين text that contains مثلا بيان اهو. هو جه على طول عمل اهو اللايت ريد كذا كذا كذا، هيبقى اللون اللي احنا عاملينه ده. برضو لو اي حاجة هنيجي برضو في فورمات تاني. لو افترضنا انا عايز اظلل اكبر 10 ارقام، هعمل له بس كده. هتلاحظ اكبر 10 ارقام طبعا باللون اللي انا عايزه، جرين، يلو، لايت، ريد، بلو، اي حاجة. هتلاقي بصوا هنا
ظلل بس أكبر 10 أرقام. طيب لو افترضنا أنا عاوز أظلل مثلا ده التوب 10 أقل 10 أرقام، لو أنا عملت كده برضو هيروح هنا لأقل 10 أرقام زي ما احنا شايفين. لو أنا عايزه مثلا between average معينة وهكذا. طب في بقى حاجة اسمها data bars. ايه الداتا بارز دي؟ بصوا هنا عمل الشكل هنا زي ما انتوا شايفين الأرقام من الصغيرة للكبيرة عمل لها بار. طب لو افترضنا إن أنا هنا في الرقم اللي جوه ده بدل ما 210 خليتها 10، بص مش هياخد البار زي ما كان، هياخد على قد البار على قد الرقم بتاعه نفسه. لو خليناها مثلا 400 بص هياخد البار كله. طيب في برضو لو احنا عملنا كده برضو في هنا برضو البارز ده اللي احنا قلنا عليه، وفي برضو ده زيه بس طبعا الألوان مختلفة. اهو كل دي بس مجرد أرقام ألوان مختلفة. طب في عندنا هنا حاجة اسمها color scales. الcolor scales طبعا احنا عايزين بس نشيل البارز دي كلها، يعني ادي البارز خلاص، ونيجي نخليها color scale. بص شايفين اللي هو معدل الالوان ماشي من لون كذا لكون كذا زي ما احنا شايفين كده. طبعا كل ده ممكن احنا نغير فيه. وفي حاجه اسمها ايكونز سيت. ازاي؟ لو انا افترضنا خط الثلاث الوان دول بص ماشيين ازاي الاسهم ماشيه كده، الاصغر فالاوسط فبعد كده الاكبر خالص. يعني احنا لو جينا السهم هنا ال 200 دي مثلا، لو انا خليت ال 200 دي 20 هتاخد السهم اللي هو زي الاسهم دي. ولو هو ده مثلا خليناها نفترض ان دي 200 هتاخد زي الأسهم اللي هي اليلو أو الصفرة اللي موجودة. طيب في ايه تاني في الفورمات؟ زي ما احنا شايفين برضو الشكل ده ممكن يتاخد كده، ده أو ده أو ده، وبرضو الألوان ديت برضو على حسب القيم اللي احنا بنكتبها. وفي برضو الانديكيتور زي ما احنا شايفين كده وهكذا، والفلاجز والى آخره. كل ده برضو على حسب القيم اللي موجودة. في طبعا هنا الفورمات كتيبل، احنا ممكن نختار التيبلز ده او ده. لو افترضنا دوت مثلا، هو بس هيقول لي عايز انهي بالظبط من لين لفين. افترض ان انا خدت دوت اوكي، انا هنظلل ده كله. طبعا انا مش عايز الشكل ده، عايز ده عايز ده وات ايفر، كل اللي انا شايفه ده اقدر ان انا اغير الشكل اللي انا عاوزه. طبعا لو هنا بقى في شوية حاجات، لو انت عايز تعمل insert ادي insert للرو بنفس الفورمات او التنسيق اللي موجود. طب لو انا عايز امسح رو ادي الديليت بتاعه. طب لو انا عايز اعمل له بس كلير واحافظ بيه زي ما هو بعمل له كده، واقول له عندنا هنا في clear contents زي ما احنا شايفين. ولو انا جيت هنا قلت له في حاجة اسمها hide هيخفيهولي بس هو موجود، القيم بتاعته موجودة. طب لو انا عايز اظهره تاني لازم نعمل كده اهو من فوق هنا، ونيجي هنا نقول له unhide يرجع تاني الكولوم اللي موجود ده. هنقف لغاية هنا وإن شاء الله نكمل في فيديوهات قادمة. يا ريت تدوسوا لايك وسبسكرايب. شكرا، السلام عليكم.